انا زي الفل. مفيش حاجة مضايقاني. عارف لما حد يسألك مالك وتقول مفيش وانت جواك بركان بيغلي؟ ده في علم النفس ما اسموش صبر، ده اسمه قمع انفعالي. والفرق بينه وبين الكبت العادي انك هنا بتبقى عارف انك موجوع، بس مقرر بوعيك انك تلبس قناع الثبات الانفعالي. والحقيقة التمثيلية دي تمنها غالي قوي. طب ازاي تعرف اصلا انك بتقنع مشاعرك؟ وش خشب وملامح جامدة وثابتة، حتى وانت في قمة الغضب والألم. بتقلب أي موضوع جد لتهريج وتستخدم سياسة الهروب بالضحك عشان مش قادر تواجه المشاعر اللي انت حاسس بيها. بتستخدم سياسة التجنب وبتشطب على أي أماكن أو أشخاص بيفكروك بذكرى لحاجة معينة بتوجعك. هل تعلم إن جسمك ممكن يفضحك؟ انت فاكر انك لما بتسكت الموضوع بيخلص وبينتهي، بس الحقيقة انه جسمك بيسجل كل ده عن طريق ضربات قلبك اللي بتزيد وتعلى جدا، ضغط دمك اللي بيرتفع في الجسم. ومن بره بتبقى نسمة كده لطيفة، لكن من جوه مفاعل نووي مستني بس لحظة انفجار. طب هل القمع ممكن يوصلنا للاكتئاب والقلق؟ في الحقيقة لانك بتبقى عايش في حالة قلق دايم ورعب ان القناع اللي انت لابسه ده يقع او ان حد يشوف ضعفك. كتلة المشاعر المركونة دي بتتحول لتقل على قلبك، وبتبدأ تحس بالاغتراب، إن محدش حاسس بيك وإنك غريب عن نفسك، حتى نفسك مش حاسة بيك. ومش بس كده، ده كمان بيأثر على ذاكرتك وتركيزك، لأن عقلك مشغول طول الوقت بإنه يخبي مش إنه يعالج. القمع مش حل، ده مسكن مؤقت جدا بيسم جسمك. القوة مش في إنك تخبي وجعك، القوة في إنك تدركه، تعترف بيه وتعالجه. وبلاش يا صديقي تضحي بنفسك وصحتك علشان المنظر العام. عبر، اتكلم، وعيش مشاعرك عشان ما تعيشكش في سجن.